السلام عليكم. كلشي مزيان هانيه. اليوم غادي نهضر لكم على كيفاش الواحد يدوموندي فيزا ديال امريكان، وكيفاش يمكن ليه ولا ديزانفورماسيون على كيفاش يديبلاسا من كندا الامريكان بالسياره. حيت شحال من واحد تيفضل الطوموبيله على الاجون دو فواياج اللي يمشي بالكار او لا باغ اكزومبل على الطياره. باسكو سوا الكار سوا الطوموبيله كتبقى موان شير كو الطياره، واللي كيفضل الطوموبيله بيان سور على الكار باسكو تيكونوا مع وليدات باغ اكزومبل، تيقول لك انا نمشيو نحبس الا البنات عيا ولا عييت انايا كنمشي نحبس، ما تيبقاش بيان سور ليا الكار ولا فهمتيني الشيفور ديال الكار. دونك المرحله الاولى هي كيفاش الواحد يدوموندي فيزا. باش دوموندي فيزا خاصك تعمر واحد الفورمولير اللي سميتو دي اس 160. داك الفورمولير ملي كتقلب عليه كتلقاه في بليزيور سيت ويب. الواحد ما يخافش، حيت واخا تكليك على دي اس 160 كيغوديريجيك لو سيت ديال لومباساد. واحد الفورمولير فيه شي 7 ديال لي باج دي دوموند انفورماسيون جينيرال، سميه، كنيه، نيميرو دو باسبور، عاد من عاد تمشي باغ اكزومبل شحال البيدجي ديالك اللي كتدخل طون ريفوني، الا كنتي باغ اكزومبل عندك اون ريزيرفاسيون كدير لا ريزيرفاسيون فوقاش باغ اكزومبل ناوي تمشي. دونك دي انفورماسيون جينيرال. من بعد فاش كتعمر داك الفورمولير ديال 7 ديال لي باج كتكون واحد لابارتي اللي فيها التصويره، كيطلب منك تانسيري التصويره. سي جامي التصويره ما عندكش باسكو تيكون واحد لي كريتير سبيسيال جو بونس 5/5 يمكن لك تزابي ديك لابارتي ديال التصويره. مي باغ كونطخ نهار اللي كتمشي دير الدوموند ديالك تيطلبوا منك ديك التصويره. حتى لو كديري انايا التصويره اللي كانت عندي ما جاتنيش، دونك زابيتها وكملت الفورمولير بلا تصويره. دونك فوالا داك الفورمولير كمل كتامبريميه. ليسونسيال من الفورمولير هذا في الاخر كتجيك واحد الريزومي اللي فيه فهمتيني واحد النيميرو تكون ابل نيميرو ديال دي اس وفيه لي زانفورماسيون ديالك. ابري لو فيت اللي كتاخذ داك الفورمولير كتدخل لواحد لو سيت ويب، بيان سور ديال لومباساد. راه تيقولوا لكم تما ديك الفورمولير في دو بارتي، لا بارتي ديال ايميغرون اي لا بارتي ديال نون ايميغرون. بيان سور حنا غادي نشوازيو لا بارتي ديال نون ايميغرون باسكو غادي نمشيو غير فيزا توريست. فداك لو سيت كيتقيد الواحد وكيدخل معاه تو لي مونبر ديال لا فامي ديالو. كل بيرسون بيان سور عنده الفورمولير ديالو، دي اس ديالو اي بيان سور نيميرو ديالو. دوكو الا كانت اون فامي كومبوزي من 4 ديال لي مونبر خاصهم يعمروا 4 ديال لو فورمولير، كل واحد والفورمولير ديالو. دونك كدير لانسكريبسيون في داك لو سيت ويب، و اون فوا كدير لانسكريبسيون كتدخل ديك لي مونبر ديال لي فامي ديالك. من بعد كتختار لادريس فين يصيفطوا لك نورمالمون طون باسبور سي جامي الفيزا اللي اكسبتي. كتعطيك بزاف ديال لو شوا انت تختار اون فونكسيون على لادريس ديالك فين جات. وعندك كيفاش دير تاخذ ان رونديفو تما في داك لو سيت ويب، وعندك لو شوا باش تخلص. سوا كتخلص تما اولا الا كنتي شاك تقول نقدر نمشي نقدر ما نمشيش ما تخلصش حتى النهار ديال الرونديفو عادي يمكن لك ديك الساعه تخلص. انا باغابور لو كا ديالي كنت خلصت. ولو بايمون اللي غادي يكون تما غادي يكون بالدولار امريكان. باقي نعقل انا كنت تزرفت بليزون ماشي تزرفت، حيت قالوا لي لونسوم بور 4 بيرسون سيتي 640. انا قلت 640 مزيانه. فاش كنحط لا كارت دو كريدي ديالي كيقطعوا لي 800. فاش كنفيريفي تلقى داك الدولار اللي كانوا حاطين تما سان دولار امريكان وماشي كنديان. دونك هذه غير بور لانفورماسيون. دونك فوالا دونك كدير لانسكريبسيون كتحط ديك الساعه كتاخذ الرونديفو ديالك وكتاخذ كدير لو بايمون ديالك. دونك سي تو كتساين الرونديفو. سينون الواحد الا تلف شي حاجه كيعيط سون دابيل ديالهم تيعاونوك تيهضروا بالفرونسي تيغيديو كيعطوك لي بون انفورماسيون. دونك فوالا دونك درتي لي ديمارش ديالك كتساين الرونديفو فوقاش كيجي. النهار اللي كتمشي للرونديفو ديالك كيمشيو لا فامي كتمشي لا فامي كامله. كدي معاك لو باسبور، كدي معاك لا كارت ار بي ديالك، وكدي معاك التصويره اللي كانت ناقصاك. بيان سور باش تخلص شي زعما فات ما خلصتي وصافي والباسبور ديالك. دونك كتمشي دونك فوالا النهار اللي كتمشي للرونديفو ديالك لتحت كتدخل تيفيريفيو معاك الوريقات ديالك دوك الدي اس الباسبور ديالك واش سميت كاينه في داك الرونديفو اولا لا. سي جامي واحد اللي بغى انولي الرونديفو خاصو يعيط الافونس باش يانوليه سينون كيتفاكتورا فشي حاجه. دونك فوالا كتمشي كيقلب معاك داكشي لتحت كتطلع للفوق شي 19 ايطاج. ملي كتطلع للفوق كدوز واحد البيرو عاوتاني واحد اخر اللي كيعاود يفيريفي معاك دوك لي بابيي الباسبور والتصويره ولا كارت ار بي.
وداك الفورمولير ديال الدي اس. اون فوا كيفيريفيو معاك الورقه تيشوفوا داكشي هو هذاك، كتمشي لواحد البيرو واحد اخر ديال البصمات كدير البصمات. بلوس كو 12 كيديروا البصمات، موان دو 12 ما كيديروش البصمات. صافي موراك كتبقى كتساين الرونديفو، كتساين لونتروتيان. كلشي كيدوز لونتروتيان، سواء عندك اون كارت ار بي ولا ما عندكش كيدوز لونتروتيان. لونتروتيان سي تري سامبل، كتمشي لا فامي كامله في دقه واحده، كيسولك باغ اكزومبل علاش باغي تمشي، عند ما غادي تمشي، ou des questions de base par exemple شنو كدير. voilà c'est 2-3 questions, c'est très simple. وديك الساعه تم تقول لك اسكو سي اوكي او لا كاو. الا كان باغ اكزومبل اوكي تقول لك سي بون جي ابروفي الفيزا، تيقول لك ارا الباسبور، تنصيفط لك في كوريي في لادريس كو تي سوالزي في الاول في داك لو سيت ويب ديالهم. الا كانت لا راه تقول لك لا، والباسبور ديالك تيبقى عندك. ديك الساعه من الديبار كتعرف شحال من واحد ريفوزاو ليه، ولكن جينيرالمون اي واحد عنده لا كارت ار بي ما تيغوفيزوش ليه، سوف الا عنده دي زونتيسيدون معاهم جو بونس او لا، مي جينيرالمون سي اوكي. الفيزا على ما سمعت وهذه جو سي با اسكو سي لو كا ولا لا، باسكو تيقول لك بور لي ماروكان كياخذوا 10 سنين، لي نو فخيغ تونيزيان و لي زاجيريان كياخذوا غير عام. دونك فوالا، دونك افيكتيفمون حنايا خدينا 10 سنين لواحد، سوا بور موا بور ما فام لا البنيات بجوج كناخذ 10 سنين. صافي كتخرج من الانترفيو سي ميم با 15 مينوت. صافي واحد القضيه كنت نسيتها في لونطري ديال الباب في لومباساد، ايفيتي دي مع واحد السيكان بزاف ولا السيكان كبار، باسكو تي ريفوزي تقول لك ودي سير حط الساك في شي بلاصه عاد اجي عندنا. دونك السيكان الصغار باغ اكزومبل ساكامان ماشي مشكل، كيكونفيسكيهم من الداخل كيشدوهم، التليفونات كيتطفاو، كلشي كيتطفى. انا وقعت لي واحد القضيه باسكو تنخلص البياج ديال الستاسيونمون ديالنا في موريا غير بالتليفون. دوكو كنت درت في الاول جوج سوايع باسكو سي الماكسيموم، ما فكرتش اني نقدر نطول على جوج سوايع. دوكو فاش كنت لداخل جوج سوايع فاتت، وباش نعاود نخلص سيتي با بوسيبل. دونك اوغوزمون ما عطاونيش كونترافونسيون. دونك هذه غير الواحد يدير حسابه في هذه القضيه هذه. دونك فوالا، دونك موراها اون فوا كتعطيك فيزا كتخرج صافي كتساين. صافي ابخي 2 جور يومين كيوصلك الباسبور ديالك فيه لي فيزا اي تو. Donc, en grosso modo, c'était la première étape par rapport au visa qui va chercher le visa touriste vers les États-Unis. دابا المرحلة الثانية اللي بغا يديبلاصا من كندا للميريكان بلا فواتور. دونك انا نعطيكم سولون مون اكسبيريونس. يلا كنت جيت هادي واحد اليومين، يلا مشيت باقي عاقل على كلشي باش نقول لكم شنو كاين. نعطيكم مون اكسبيريونس من مونريال لنيويورك. دونك هادشي سي ضروري باش الواحد لا قدر الله خصو يعرف هاد لي زانفورماسيون، يكون غادي مع لا فامي ديالو يطيح اون بان ولا يحصل في شي حاجه، تكون او موان داير حسابه، باسكو سي فريمون سي با فاسيل طيح اون بان في الخلا ولا شي حاجه، ولا خاصك شي ورقه. دونك اول حاجه قبل ما دير ديبار من مونريال خاصك اول حاجه تعيط لاسيغونس ديالك ديال الطوموبيل باش تشوف انك واش كوفير في لي زيتازوني او لا، باسكو سي جامي لا قدر الله وقعت شي حاجه وكان ما كنتيش كوفير فريمون سي ان غران بروبليم. ثاني حاجه كتعيط للبنك ديالك كتعلمهم بما انك بيتو غادي للميريكان من الى، حيت نتوما كيديروا واحد القضيه كيدخلوا في السيستم انك غادي للميريكان. علاش؟ فاش كديروا واحد لا ترانزاكسيون بلا كارت دو كريدي ديالك او لا كارت ديالك في شي بلاصه في ميريكان وكطلع السيستم كو سي با اون ادريس اي بي كنديان، كتبلوكا لا كارت. باغ كونطخ الا كانت اون نوت ديجا كاينه في السيستم ما كتبلوكاش وكتكمل. ما تعرف لا قدر الله يكون الكاش ديالك طاح ليك ولا سالا ولا شي حاجه، كتكون او موان عندك لا كارت دو كريدي ديالك. وسي جامي وقع شي بروبليم وتبلوكات، باسكو انا افون كنت عيط لا بنك ديالي وكان قال لي داك السيد سيكو كاينين كيلكو بوتيك كيلكو ماغازان في ميريكان عندهم لي تيرمينو قدام بزاف. دوكو با ديفو كتبلوكا لا كارت عندهم في السيستم، سي كوم سي تعرف تقول الحق انها فخود. الا كانت سي لو كا ولا قدر الله يستر وتبلوكات كتعيط لا بنك ديالك، ولكن il faut faire le choix ديال لا فرود. حيت لا عيطتي لو سيرفيس كليون نورمال في سامدي ولا ديمونش ما غاديش يكونوا يقول لك حتى لاندي. لي سيرفيس فرود تكون ديما محلول 24 ساعه 24 ساعه، كتقول لهم فوالا ما كارت بونكار تبلوكات وافيكتيمون سي مول اللي كاين في ميريكان وانا اللي استعملتها، كديبلوكا ليك. بون فوالا دونك ولو بيان سور سي بريفيرال دير معاك فلوس كاش وما تديهمش في بلاصه وحده. دوك فلوس اللي عندك كتفرقهم باغ اكزومبل اون بارتي عندك، اون بارتي عند المدام، اون بارتي في شي بلاصه اخرى، باش لا قدر الله وقعت شي حاجه الفلوس طاح الساك تشفر الله يسر ما تعرف شنو كاين، او موان تكون عندك 200 فلوس في جهه اخرى
باش ديباني راسك وما تبقاش واحد. دونك حاجه اخرى، دونك سي تو هادشي اللي خاصك دير افون ما يدير واحد ديبار. فوالا دونك ها هو النهار جا دير ديبار ديالك. غير بوغ انفورماسيون، من مونريال حتى للفرونتيير 50 دقيقه، ومن الفرونتيير حتى لنيويورك شي 500 كيلومتر كتاخذ لك واحد 6 ولا 7 ديال السوايع. الوغ كتمشي كتوصل لا فرونتيير سي تري سامبل، ما كاينش مشكل. غير الواحد اللي خاصو يعرف سيكو داك الفيزا اللي عندنا في الباسبور خاصك مع واحد لوتوريزاسيون من عندهم لا فرونتيير باش دوز. سا مو با دير عندك فيزا راه تدخل 100%، خاصك ضروري ديك الورقه البيضاء اللي كيعطيوك في ديك لا فرونتيير. الا عندك ديك الورقه البيضاء ديجا يعني فايت لك مشيتي تعطي الباسبور تيشوفها تردو لك كتزيد. الا ما عندكش و سي لو كا بور تو لو موند كي سون انتريسي بهاد الفيديو، باسكو اللي فايت له مشى ما يكونش انتريسي تقول لك انا سي بون مشيت راني عارف شنو كندير. كتوصل كتعطي الباسبورات ديالك داك السيد اللي في الفرونتيير، كتشوف الباسبورات تيقول لك فين غادي، تقول لك عطينا لا ريزيرفاسيون، كتقول له باغ اكزومبل سوا لا ريزيرفاسيون ها هي او غادي عند واحد الدري صاحبي باغ اكزومبل. فوالا تيقول لك سي لا بروميير فوا، وي سي لا بروميير فوا بيان سور. هو كيفيريفي في الباسبور ما عندكش ديك الورقه البيضاء، تيقول لك ستاسيوني هنايا جوست اكوتي لا دوزيام فيريفيكاسيون. كتمشي كتستاسيوني على اليمين، كتحط الطوموبيله كتمشي كتمشي لواحد السيد تما حتى هو فهمتيني بالبيرو ديالو، تيقول لك عطيني السوارت ديال الطوموبيله ودخل للداخل باش تخلص ويفيريفيو معاك دوك الباسبور داكشي. صافي تخلي ليه السوارت، كتدخل بيان سور انت لا فامي ديالك. غير كتدخل تيكون الباسبور ديالكم وصلوا عندهم هما تيعيطوا لك لا فامي كامله كتوقف تيقول لك فين غادي، واش اول مره. صافي تيقول لك عطيني لادريس فين غادي، تيقيدوها. صافي كيديروا لا فيريفيكاسيون ديالهم هنايا في السيستم باش يشوفوك واش يعطيوك ولا ما يعطيوكش. واحد السيده عندها باسبور كنديان وما خلاوهاش تدخل، جو نسي با بوركوا، مي سي فريمون دي كا اللي هما تري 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 رار، غير باش واحد ما يقولش حق راه 100%، مي سي فريمون تري رار. دونك فوالا كتخلص على الورقه البيضاء 6 دولار امريكانيه بور شاك بيرسون. صافي كتقول لك سي اوكي سي اوكي، كتطبع لك الورقه البيضاء في دوك الباسبور كديها معاك. صافي كتاخذ الباسبور ديالك، كترجع عند السيد اللي خليتي ليه السوارت، كتاخذ السوارت ديالك. صافي كتمشي كتشد ديبار ديالك. بيان سور ما كتكونش عندك لا كونيكسيون انترنت، لو جي بي اس تيكون خدام كيف ما درت انايا لونسيتو فهمتيني ملي كنت في كندا. كدير جي بي اس واخا كدوز اورليني مور الفرونتيير. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش ان فورفي بلوكي دو فير اتونسيون باسكو عيط فاكتورا خاصو بلوكي اورلين. انا واخد ان فورفي اللي با ديفون بلوكي سي جامي كان ديباسي لو سوي اولا فهمتيني خرجت على بيان سور على كندا، لا كارت ما كتبقاش خدامه. دونك صافي كتمشي في الطريق ديالك، كتشد الطريق ديالك حتى كتوصل لنيويورك ولا لا بارتي ولا البلاصه اللي باغي تمشي ليها. سكو فو دوفري سافوار سكو كيف ما قال لي انايا كنت دخلت اون فوا دخلت لكندا لي زيتازوني، كاين واحد البلاكه ديال الفيتاس اللي فيها 65. انا بيان سور داير فيها كنحترم القانون، غادي 65. الناس موري غادي كيجريو وانا غادي بشويه حتى كنقول مع راسي علاش حقاتي طريق كبيره ولوطوغوت علاش 65. عاد كنرد البال سكو ماشي 65 كيلومتر في الساعه، ولكن راه 65 ام بي اش. هما في امريكان خدامين ام بي اش ماشي كيلومتر في الساعه. عاد كنرد في البال في الطابع عندي في الطوموبيل سكو 65 ام بي اش راه هي يقول 110 كيلومتر في الساعه، عاد جي اكسيليري. دونك غير باش واحد ما يضيعش الوقت في الاول تما غادي بشويه. شحال كان خاصني ديال الغاز ولا ديال الافغيتير ديال ليسونس. درت انا البلان ونص، يعني تقامت لي بشي 50 دولار تقريبا. كنت درت البلان في كندا ب 40 دولار. وفاش دخلت لزيتازوني ان فيت كنت درت شي تقريبا نقول شي 10 دولار ديالهم، هي نقول شي 20 ديالنا ولا 15 ديالنا، ووصلتني حتى لنيويورك وبقات لي منها في الاول. في لي زيتازوني ما عندهمش الليتر، عندهم الكالون ولا الكالون جو بونس الكالون اللي كيسوا 3 لتر فيرغول شي حاجه. دونك ملي كتلقى باغ في الطابلو 3 دولار فيرغول راه عرفها بارابور 3 لتر هذيك ماشي، ولا بارابور 3 لتر افيكتيفمون، باش الواحد ماشي يشوف فهمتيني هذاك يقول حقا يدير شي 50 ويصدق معمر فهمتيني فايت البلان. دونك هادشي اللي الطريق طويله بزاف وسوفون فيت ما كاينش يعني فهمتيني غير لي فوغي غير الخضوره، ما كاينش زعما فهمتيني البلايص. ملي كتكون غادي وكتبغي تحبس في شي بلاصه اولا ستاسيون كتلقى فهمتيني افون شاك اونطري واحد البلايك تيبينوا لك باغ اكزومبل هنا كاين ريستورون، وانا فهمتني دي فورشات موس وفورشات على ود زعما راه كاين ريستورون، ولا فهمتيني ديلي على ود دي زوطيل.
ولكن سكيل فو فيغ اتونسيون سي كو ماشي بحالنا في نون بيي، سي كو ماشي بحال اير دو روبو. كتلقى ديك لا بلاك، سي كو كتدخل كتلقى بحال باب فهمتي لي ريستورون غاك ولا كستاسيون ديال ليسونس، كتدخل وكتخرج من جهه اخرى. دي فوا كتدخل راهم هذوك دي بتيت فيل، يعني كتدخل دي فوا كتمشي باش تقلب على داكشي. بيان سور حنا كنكونوا دايرين جي بي اس، دي فوا كتدخل كتلقى 3 سورتي ما تعرفش واش هنا او لهنا او لهنا. انا وقعت لي شي 2 ولا 3 فوا كندخل ما كنعرفش، ديكو كنتبع واحد الشوما تلقى راسي ما خرجش في ديك لا فيل اللي فيها ستاسيون دو غاز. دونك لاستيوس سي كو الواحد يوصل لا موتي ديال الريزرفوار خاصو يقلب ضروري على اون ستاسيون ديال الغاز باش يدير الغاز ديالو. انا وقعت لي شي 2 فوا، وفيما كتدخل تقدر تزيد واحد 30 مينوت ولا 30 دقيقه على الوقت ديالك، باسكو دي فوا كتدخل وعاد تخرج في واحد بيت فيلاج اللي غتمشي ماشي اوتوغوت، تمشي بشويه واحد 40 كيلومتر ولا 50 كيلومتر في الساعه، ما يمكنلكش اكسيليري. وهاد القضيه كتضيع عليك فهمتيني، كتضيع عليك الوقت. دي فوا كتدخل كتلقى دي فلاش تقول لك لا لي ريستورون هكذا او لا هكذا، هذه مزيانه. دي فوا كتدخل و اون فوا كتدخل كتلقى دوك لي ستاسيون على الدخله ما تكونوش غارقين بزاف. انا كنت حبست بزاف باسكو كانوا البنات عندي عياو شويه، دونك قلت غادي تنحبس. دونك هادشي اللي خاصو يعرف الواحد اون فوا سي جامي الواحد غادي لنيويورك، il faut prévoir واحد الساعه ونص وسط موريال وسط نيويورك، باسكو كتكون عامره بزاف وتيكون زحام. دونك هادو لي زانفورماسيون اللي خاص الواحد يكون عارفهم. بيان سور الواحد ما ينساش لا كارت ار بي ديالو يدير معاه في لونطري ملي يكون راجع لكندا، ما يوقعلوش بروبليم وبقى داك التليفونات طالع نازل وحقا كيفاش فين لا كارت الواحد يدير معاه. وسكيل فو ايفيتي في الرجعه ايفيتي بالليل، باسكو انا وقع لي ان غران بروبليم فاش كنت جاي دخلت بزاف لي ستاسيون وشدني الليل، شدني الظلام بالليل. ديكو مع الطريق شويه ضيقه ما تيبقى يبان لك والو، وكانت واحد لا طومبيت ديال الشتا، يعني فريمون ما تيبان لك والو فهمتيني، الشتا والظلام ما تيبان لك حتى شي حاجه، كتبقى غير متبع الطوموبيلات اللي قدامك الضو ديالهم. مي دي فوا تقدر فهمتيني تلقى الظلام ما قدامك حتى شي واحد فريمون ما كاينش كاع الضو، اولا لا قدر الله يوقع لك شي بان في لافواتور في ديك البلاصه. سي فريمون ايفيتي الواحد يمشي بالليل، يمشي بالنهار باش حتى كانت شي حاجه الافونس يكون عنده شويه الوقت باش يديباني راسو. اما بالليل فريمون مو بزاف، واخا يكون الليل وما تكونش الشتا الا غيكا، ولكن وقع لي كانت الليل وكان الريح مجهد، ديكو شنو كنت درت غير ديتريس وكنمشي بشويه، ولكن دي فوا حتى كتلقى قدامك واحد الزنيقه على الدور عاد كتبراكي اليسار. مي اون غروسو مودو هادو هما لي زانفورماسيون اللي خاص الواحد يعرف في الرجعه. صافي كيسولك داك السيد ديال الفرونتيير ديال كندا، كتعطيه الباسبور والار بي، تقول لك سيتي كوا لو بوت ديال لو فواياج، بيان سور كتقول له حقا الفاكونس وكذا. صافي كيقول لك واش جايب معاك شي حاجه، وفلالي نسيت تيقول لك واش عندك شي ماكله، واش عندك لا بيير في الطوموبيل، كتقول له ديك الساعه كتقول له ديك لا. في الرجعه تقول لك ايغالمون واش دخلتي معاك شي حاجه سلعه ولا كذا، ما دخلتش معايا، صافي كتدخل عادي كترجع كتدخل لكندا كتكمل طريقك ديك الساعه هادي. دونك هادشي اللي خاص الواحد يعرف. البلايك في ميريكان بلوز او موان بحالنا، ولكن سكو جو ني با ايمي في ميريكان سكو كاين لي وان واي بزاف. باغ اكزومبل تبغي تدخل غير هاد الزنقه اللي على ديك اليمين ما يمكنش تدخل، خاص تخيط بزاف باش تدخل ليها. ما عندهمش لا بلوبار ديال الطريق بحالنا هنايا مقسوم على جوج، ضروري دي وان واي طريق وحده، سوا كديك هكذا سوا كديك هكذا. دي فوا فهمتي كضرب واحد 3 4 الزنقات باش تدخل غير في واحد الزنيقه اللي حداك هنايا. هذا هو الانكونفينيون الوحيد اللي كاين. البياج بلوتو لي ستاسيونمون سي قليل ما كاينش بزاف، خاصك تدور بزاف باش تلقى ستاسيونمون حيت عامره بزاف. دونك الواحد سي بريفيرابل الى لقى شي ستاسيونمون يخليها ويديبلاصا وسط نيويورك غير بالمترو، سي بلو براتيك. حتى الا كان فريمون غادي بعيد بزاف ياخذ الطوموبيله، مي بون يحصل في ستاسيونمون خصو دو بريفوار واحد 20 ولا 30 مينوت باش يقلب على ستاسيونمون. كتبغي تخلص ستاسيونمون ولكن ما كاينش باسكو لي توريست كلشي خارج، كلشي كيبغي يديبلاصا. دونك هادشي اون غروسو مودو اللي بغيت نقول لكم بارابور ديبلاسمون من كندا لامريكان. انا كنحاول نهضر على الحوايج اللي باينين بزاف والحوايج اللي ما باينينش. الواحد بيان سور كل واحد فيكم ياخذ معلومه اللي تخصو، حيت كاين اللي ما عمره ما مشى، كاين اللي عنده الاكسبيريونس قليله، كاين اللي يلاه تعلم يسوق، يلاه خصو المعلومات كامله. على كندخل في الديتاي ديال الديتاي باش كل واحد يكون ياخذ بيان سور المعلومه اللي تخصو في هاد
الفيديو ديالي، واخا دي فوا سا باغي ترو سامبل، مي سي بريفيرابل واحد يدخل في ديتاي. حيت انا فاش كنت النهار الاول غادي اولا كنت باغي ندوموندي فيزا ديال لي ايتازوني، حتى ما كنت عارف حتى شي حاجه، وكنت كنسول بليزيور بيرسون باش الله نجمع دوك لي زانفورماسيون باش نخرج بواحد ليدي جينيرال، بواحد المعلومه اللي تقدر تفيدني. دونك هذا ما كان. دونك تهلاو في راسكم بزاف، وان شاء الله فيديو واحد اخر. يلا تشاو.